السلام عليكم، معكم اوبا بايكا في فيديو جديد. المهم انا دابا خارج الفيديو، ما عرفت شنو فيه، يقدر ما ندوي فيه ما والو، تقدر تكون فيه غير شوية طيق. هيا الروكيطه كتنض، خواتي جالسين نطيف. الفيديو ديال اليوم برعاية la كawasaki Z750. كيف قلت لكم نقدر ما ندويش حيت هاد يومين درت بعض الفيديوهات دويت في كلشي عباد الله. نبقى ندوي اليوم نديرو تاع abonner والعيبات. المهم الاخوان اللي كيتفرج ما دايرش abonner يدير abonner وشي j'aime الفيديوهات اللي قبل، commentaire زوين باش تشجعونا نبقاو ندير لكم هذا المحتوى الزوين. نتمنى بعدا يكون كيعجبكم وباش تشجعونا حتى باش ندير اللي في جهدي باش ناخذ matériel. هانتوما كيف ما كتشوفوا دابا بدلنا الكاميرا، طلعنا لكم الكاميرا على قبل عينيكم، خدنا ال Hero 12. ال Hero 12 احنا خدينا لها ال media mode. عندك سميتو ناوي ان شاء الله ناخدو 360 باش نخليوها ككاميرا ثانوية، نزيدو بها الفيديوهات اخرين قصار ندخلهم في الفلوغات ونطلعو حتى ال niveau ديال الريلات. المهم بشوية بشوية. يا الله دابا غادي فين؟ غادي سميتو station افريقيا ديال الطريق الجديدة. غنتلاقى مع ولد خالتي يلاه سالا الخدمة حتى هو. الصراحة كنت مريح غير في الدار كنمونطي فيديو، كملته في المونتاج خليته دابا كيتاكسبورطا. الفيديو ديال كاميو تاع دوزت permis الكاميو ودويت فيه تاع على les test ride واللعيبات. المهم ما ديوش عليا داكشي كنت كنقول، كنت مزعبل ياك صافي. عيط لي قال لي واش تخرج، صافي طليت بالي الموطور عندي. قلت علاش لي ما نخرجش، حيت كيف عارفين راه الموطور ديالي دابا مسيل l'assurance ما كنهزوش، ولكن هزيت الصباح. غلط كبير درت فهمتيني اللي هو انا هزيت الموطور، ولكن ما نكذبش عليكم ما كانش عندي شي خيار اخر. هذا كان به شي صخرات اللي ما كنتش نقدر نهزو. الموطور الروكيطه ديال الخوادري كانت سميتو كانت خاسرة لي كسيراتور. ملي دابا خليت داكشي خليتو كيدير دابا كيريكلا في كسيراتور كانت تقطعت ليه. الطاكسيات ما كنحملش في الطاكسيات، نمشي على رجلي راه بعيدة. صافي بقى لي حل واحد اللي هو كان الصباح، راكم عارفين الدنيا خاوية وداكشي. هزيت موطوري ومشيت دغيا وجيت، صافي جيت باشيت وحطيته عاوتاني. الحمد لله راه داز كلشي مزيان، كلشي بخير، ما وقع والو، ونجحنا في ال permis. المرة الثانية يقولوا لي مبروك permis C تاع الكاميو. مورا ان شاء الله نحيدو عندنا الرموك وال car باش نكونوا طبعنا البيرميات كاملين. الله يسخر للجميع. واي واحد بغى شي معلومات على حساب البيرميات راه يقدر يجي يسولني، راكم عارفين ال domaine ديالي راه هو ال auto-école. donc احتاجيتي شي معلومة، بغيتي تعرف شي لعيبة، بغيتي شي استفسار شي لعيبة، اهلا وسهلا ومرحبا. تقدر دوز عندي الانستغرام راه كنجاوب كلشي، ديما كندخل بلاصة les invitations، بلاصة les messages، بلاصة في ال invitation، وكنجاوب كلشي. اللي جاوبتو شي كذبني، نقدر نعطيكم معلومات، اي استفسار، الاثمنه، اي حاجة، اي حاجة تقدروا تحتاجوا. نيت بما دابا حيت غيولي هذا ال système الجديد اللي ولا، بما عرفت فيه انا معلومات اكثر نقدر ندير لكم فيديو توضيحي ندوي فيه على système جديد كيفاش كيخدم، شنو تبدل في الاسئلة، شنو تزاد، كلشي داكشي كامل غادي نقولوا لكم ان شاء الله. واخا كنت بعدت على هاد الفيديوهات ديال ال permis، راه الا رجعتوا للبديه ديالي ديال la chaîne ديالي راه كنت كندير داكشي ديال ال permis، صافي من بعد بعدت منه لقيت راسي ما كاينش فيه، فهمتي؟ ما مرتاحش وانا كندير فيديوهات كنشرح وداكشي، ما مرتاحش، ماشي بحال ال motovlogging. صافي، داكشي علاش. ولكن عادي، لا عطاو ال plan ديال هاد ال système جديد وفهمنا كيفاش الخدمة ديالو وكلشي، غنوريكم داكشي. نقدر نوريكم ونشرح لكم وانا غادي سايق الموتور، اللي هو ال concept ديالي. اولا غادي نقدر، الا كان داكشي خصو تفسير، غادي ندير لكم screen، vidéo screen بال PC ونشرح لكم كيفاش تدخلوا، كيفاش كلشي، وحتى الاسئلة نقدر نشرحهم لكم وكيفاش تخدموا داكشي، حيت بزاف الناس ما فاهميش ال plan هذا الجديد. كيعطيه l'auto-école، كيعطيه الكود، يقدر ما يشرحش ليه كيفاش يخدم به، كيدخل يخدم بحال ديك الاودي ديال اليس ماكي تاع هو عطاوها ليه، ما عارف ما يدير بها. هي ديك اللعيبة اللي كتخدم. donc غادي نشرح لكم ان شاء الله كيفاش تخدموا كلشي. داكشي راه ساهل، ما كاينش شي حاجة اللي صعيبه. وال permis الاخوان ما صعابش، صعاب شوية على من؟ صعاب شوية على الناس اللي ما قارينش. اما بالنسبة للناس اللي قارين والناس اللي فاهمين في التكنولوجيا، راه غيجيهم ساهل. يعني لحقاش هو غير منصة كتدخل كتقرا فيها، فيها دروس، كتدخل تشوف دوك الدروس كتشوفهم. لا، راني غنشرح لكم علاش ديما كدير هكا. المهم، كيف قلت لكم، غير منصة فيها دروس، دوك الدروس كتدخل كتقرا بدرس بدرس، يعني بدرس بدرس، يعني بمحور بمحور، كتقرا بالواحد بالواحد. فاش كتكملوا في مع شحال، كل محور فيه مثلا واحد 10 دقائق، ديك 10 دقائق اللي درتي كيعطيوك عليها اسئله. دوك الاسئلة في داكشي اللي قريتي. ودوك الاسئلة منين واخدينهم؟ غير من داكشي القديم، داكشي اللي كنتو كتقراو في ال PDF القديم هو اللي باقي. كيحطوا لك واحد، شوف شحال من سؤال كيحطوا لك، حيت الصراحة باقي ما شفتش انا الاسئلة اللي كيحطوا لك exact. كيحطوا لك دوك الاسئله، كتجي انت كتجاوب عليهم، كتجاوب كتنجح، كيدوزوك المحور الاخر. الا ما نجحتيش فيه ما كيحلوش لك المحور الاخر، يعني خصك تدوز فيه الامتحان وتنجح فيه عادة باش كيحلوا لك المحور الاخر. كتمشي حتى هو كتقرا فيه دروس، كتقرا دوك الدروس كذلك، كدوز امتحان، وانت غادي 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 حتى الاخر كاع، عادة باش كيعطوك واحد سميتو، الاخر كاع كيعطوك واحد الامتحان اللي هو كبير، اللي غدوز فيه كلشي، اللي هو باش كيعطوك تصريح بالشرف. كيعطيوك داك التصريح بالشرف باش انك عندك ال OK باش كتمشي دوز الامتحان ديالك. ها هو باش شرحتو ليكم facilement، دغيا جريتو ليا الثاني، راني شرحت لكم. donc الا ما فهمتوش مزيان تقدروا تقولوها لي في les commentaires، غادي ندير لكم فيديو كيف قلت لكم قدام ال PC، يعني قدام ال PC غتزيدوا تفهموا اكثر، فهمتيني، احسن من بحال هكا غير داوي وانا غادي في الطريق. واخا je pense راه غير هادشي اللي قلت راه كافي وبزاف. ها القهوة اللي دايرين فيها انا ولد خالتي، هي هادي station افريقيا، راه ولات زوينة الصراحه، كيريحوا فيها الماطريه وداكشي، وفيها قهوة كبيره. وبس زوين هنا ما كاينش اللي غيباسطك كيقول لك صافي سالينا سدينا ولا شي لعيبه. كتريح الوقت باش لاش قالت لك، عاد باش كتنوض. باين غنوصل قبل من ولد خالتي، حيت ولد خالتي جاي من دار بوعزة، donc غنوصل قبل منه. يا الله، شوفوا بلايصه نحطو فيها الموطور. نقاد ليه نريقل ليه فويد بعدا، كاين عاد باش نحطو. يا الله، يا الله، شوف واش كاين شي موطور كنعرفوه. كاين شي موطور كنعرفوه؟ سير اخويا.